أهلا ومرحبا بكم في مطبخ هابي كيتي. اليوم وصفتنا شوربة الكويكر مع الذرة والكوسة. وصفة سهلة وسريعة وبإمكان أي حد يتعلم كيف يسويها. ما تحتاجون مكونات كثيرة، وإذا بغيتوا تقدرون تضيفون الخضرة اللي انتوا تبونها بعد مع الكويكر والذرة. نبدأ ببصل أبيض في التاوة أو في المقلاة، ونحط عليه زيت زيتون ونحركه لما شوي ينطبخ، لكن على نار مو بوايد عالية، نار هادية، لأن ما نبى نحرقه بس نباه ينطبخ شوية. بعدين نضيف بيبي كور، وهذا اختياري مو بلازم. وبعدين نضيف الكوسة ونخلطهم ونطبخهم شوي أكثر قبل ما نضيف أي شيء ثاني. طبعا انتوا شفتونا ضفنا الملح على البصل، والحين ضفنا ملح وفلفل على الكوسة. ولا تظنون انه بيكون وايد، بالعكس ما بيكون وايد، لان نحن بنضيف ماي، بنضيف كويكر، فما تبغون الشوربة تكون بلا طعم وبلا نكهة. مثل ما تشوفون ضفنا علبة صغيرة من الذرة وبنحركهم. بعد ما نخلطهم شوية بنضيف الكويكر، بنحركه شوي أكثر عشان بس يتجانس مع الخضرة كلها، وعشان يتوزع الملح والفلفل عليهم كلهم، على الخلطة كلها، قبل ما نضيف أي ماء. والحين بنضيف الماء إلين ما يغطي الخلطة كلها. والحين بنضيف ماء أكثر لأن الكويكر يغلظ، فما تبغون الشوربة تكون وايد غليظة، على حسب ذوقكم والكثافة اللي انتوا تحبونها تموا ضيفوا الماء. وبعد يوم بتضيفون الماء حطوا في بالكم أن لازم تضيفون بعد البهارات، ملح وفلفل، لأن كل ما ضفتوا ماء كل ما صارت البهارات أقل وكميتها أقل. لا تنسون تطعمون شوربتكم قبل ما تقررون انكم انتهيتوا. بعد ما تذوقونها وتحسون انها جاهزة وتناسبكم، قدموها مع ليمون وهني وعافية.